وبالسلام يحلو الكلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعنا لكم بفلوج جديد النهاردة، إن شاء الله تكونوا جميعا بخير مشاهدينا الكرام. النهاردة باختصار شديد هنتكلم عن 10 حاجات ما بتعجبنيش في بريطانيا. ربما بعض الناس اللي هتسمع الحاجات دي تقول عليها ان ده دلع، لكن اللي انا متأكد منه ان هي أسوأ حاجات في بريطانيا عند ناس كتير. احلى حاجه ان الواحد يتكلم وهو ماشي. انا قررت اني انا اجي اتمشى هنا في حديقه ريد هاوس بارك. الحديقه دي جنب مدرسه العيال في المنطقه اللي كنا ساكنين فيها 10 سنوات. يا جماعه اللي بيسالنا عن افضل الاماكن اللي ممكن الواحد يعيش فيها في بريطانيا، المنطقه ديت عن تجربه، واقول لكم انه افضل مكان انا عشت فيه هو جريت بارك. اللي حابب يدور على بيوت يدور على بيوت حوالين البارك وحوالين المدرسه. المدرسه اسمها جروففيل برايمري سكول. المدرسه دي تعتبر واخده ريت عالي جدا في بريطانيا، واخده اوتستاندينج، وده يعتبر اعلى ريت في التعليم. مش هطول عليكم ان شاء الله. وقبل ما نبدا في العد التنازلي، يا ريت تعملوا لنا فولو على صفحه الانستجرام وعلى صفحه الفيسبوك. انا سيب لكم كل اللينكات تحت عشان تتعرفوا علينا اكتر. يا جماعه احنا في حاجات كتيره بننزلها على الصفحتين دول مش موجوده على الفلوجات، فخلوكم معانا. اولا ورق الشجر اللي بيلسع. هنا بريطانيا التربه بتاعتها بيطلع منها نوع من انواع الحشائش اللي جابوا هنا، لكن مالي بريطانيا في كل مكان بتمشوا فيه بتلاقوا الورق دوت. في الجناين بتاعت البيت في الورق دوت بيلسع، وكأن في دبابير بتلدغ الواحد بس يدخل البيت يلاقي ايده ورمت. الورق ده غريب جدا، شوف عامل ازاي من الجناب كده كله شوك، بيقرص كده تقريص غريب جدا. انا في مره كنت بزرع في الجنينه، دخلت وافتكرت انه في حاجه وحشه قرصتني وكنت خايف جدا، واتصلت بالدكتور ساعتها وقال لي لا ما تقلقش، ده الشجر عادي في الارض، وكان من المفروض ان انت تلبس جوانتي وانت بتزرع. يا ناس نعم. بس بيقولوا ان هو بيعالج المفاصل. لا والله، وبيعالج عرق النسا، وبيعالج حاجات كتيره قوي. كان زمان بيمسكوه يضربوا بيه نفسهم عشان يتدفوا. فانا بفكر اروح ماسكه شجره كده، يعني كذا مجموعه كده، وانزل بيهم عليك ضرب من باب العلاج. يعني انت احنا بنصور فلوج من باب العلاج يا انس، من باب العلاج. ننتقد البتاع ده للناس، انت تقولي اضربك بيه واعالجك بيه. ما هم كانوا بيستخدموهم زمان في بس انت منين جبت المعلومات دي؟ مثقفه انا بجد والله؟ ايوه، منين؟ من السوشيال ميديا. يعني الورقه ديت اللي هي بتقرصنا بتعالج والله. وكانوا زمان الرومان جم بريطانيا هنا وزرعوه بحجه انه هو للعلاج يا جماعه، هو لا للعلاج. ويدفوا بيه نفسهم. هو للعلاج، لكن بالنسبه لي مؤذي، ودي حاجه من الحاجات المؤذيه اللي بتاذيني في بريطانيا. لما هو مؤذي، وهنا بيقولك لازم تلبس جوانتي وانت بتعمل الجردل. انا عشان كده انا جبت جزمه قد كده اهو، عشان وانا بنظف الجنينه اكون في السليم. ثانيا طقس بريطانيا دلوقتي زي ما انتم شايفين، الجو مغيم وبيمطر شويه، كمان الجو يقلب ويبقى شمس. فهنا الواحد مش عارف اقلع ولا البس ولا اقلع. فاحسن حاجه الواحد دايما يكون حاطط جاكيت وشمسيه في العربيه، والافضل انه الواحد يكون واخد معاه جاكيت اللي هو واتر بروف ضد الميه. ليه؟ لان الشمسيه مع الهواء الشديد اللي زي اللي فات ده مثلا بتبقى حله، ما بتبقاش شمسيه، تقلب لفوق. ثالثا الكلاب. هنا الكلاب اكتر من البني ادمين. ما حدش يفهمني غلط يا جماعه، ما اقصدش، لكن بجد الكلاب هنا يعني ممكن الواحد يبقى ماشي في بارك تلاقي راجل شادد معاه 3 4، معرفش، بيحبوا هنا الكلاب قوي. مفيش بيت، يعني بنسبه 70% من البريطانيين مفيش بيت الا ما يبقى فيه حيوانات، يا اما كلب يا اما قطه، يعني كده بيحبوا هم الحيوانات اكتر من ما بيحبوا البني ادمين. يعني مثلا اكون انا قاعد في امان الله في الجنينه انا والاولاد وفرشين وقاعدين بناكل بنتكلم، المهم الاقي كلب نط علينا، كلب جاي جاري علينا. هو بالنسبه للكلب هو بيلعب، لكن بالنسبه لنا ده هجوم. فالواحد بيبقى ماشي، انا طبعا مفهم الاولاد ومفهم مراتي وكده، الكلب ده لما بيجي عليا بيتقلب قطه، ده المفروض يعني. فلما اكون ماشي معاهم
كل شويه خضه، كل شويه قلق، الواحد مبقاش متمالك نفسه. وبعدين ايه، ساعات الاقي اكون ماشي مع الاولاد يلاقوني فجاه، طبعا انا بكون شايف كلب كبير جاي، يلاقوني فجاه بعدي الشارع التاني. في ايه يا بابا انت عدي هناك ليه؟ الطريق هو هنا الطريق. اقول لهم تيمنوا فان في اليمين بركه، لكن هم مش عارفين ان اللي في جوايا خوف. يعني اول ما بعدي كده بقول الحمد لله، ده اللي بيبقى جوايا. لكن انا بقى ايه، بعمل نفسي كول. تيمنوا يا ابني فان في اليمين بركه، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم امرنا ان احنا دايما ناخد اليمين في كل شيء. احيانا بيبقى في اماكن في الجناين بيكون مكتوب عليها، اماكن الاطفال بيكون مكتوب عليها انه ممنوع اصطحاب الكلاب في الاماكن دي. طبعا الاماكن دي بتبقى احلى اماكن للعيال واحلى اماكن ليا انا كمان. بس على فكره ما تخافوش، يعني هو هنا الكلاب فريندلي خالص يعني، بس احنا اللي عندنا فوبيا الكلاب، لان احنا ما عشناش في بلاد فيها كلاب قبل كده. انس، الكلاب هنا بس. الكلاب اللي في مصر يا انس اللي ممكن تاكل ايدينا ورجلينا. لا مفيش، دي كلاب سعرانه ممكن تطلع كل فين ما هي وفين. دي اللي احنا عايشين وسطها عشان كده خايفين. امال احنا عندنا فوبيا بسبب ايه؟ بسبب الكلاب دي. بس كده، خلوكم معانا بقى عشان النقطة الجاية دي هقول لكم على قصة حصلت معانا، ربما في ناس كتيرة لما تسمعها لما تيجي هنا هتبقى شايلة شنطة وهي ماشية في الشارع. أسوأ ناس شغالة مع الناس دي. أنا بقى شاري حاجات من أمازون، أجي ألاقيها مرمية فين؟ الباب مقفول. الباب مقفول أهو، الباب مقفول. يرميها من فوق. دي حاجات بتتكسر، شايفين رمينها ازاي من فوق؟ بتوع هيرمز. اعمل بيه ايه؟ برايم. وحاجاتي متكسره، اروح ارجعها واستنى، افرض انا عايزها النهارده، وعمال ادور عليها قلت ممكن يكونوا سابوها في مكان، لقيتهم سايبينها فين؟ مبلوله والله، مبلوله، الحاجات مبلوله كلها مبلوله وزمانها متكسره لانهم رموها من فوق. اسوأ شركه ديليفري في بريطانيا هي شركه هيرمز دول. شايفين الميه اللي جواها؟ شايفين؟ ما قدرناش نكمل بره، الجو كان مطر شديد، فجبت قهوتي وقلت اكمل الفلوج النهارده في البيت ان شاء الله. رابعا، السرقات، وبالرغم من وجود كاميرات في كل مكان. اي نعم، بريطانيا تعتبر من اكثر الدول في مسألة الكاميرات في الشوارع. بس كل شبر في كاميرا، وكاميرات انواع، كاميرات للطرقات، كاميرات للسرعة، كاميرات في كل مكان، فوق كل محل كاميرا، فوق كل بيت كاميرا، يعني الدنيا متغرقة كاميرات. وبالرغم عن كده السرقات كتيرة جدا. وانا كنت في منطقة راقية وكنت في جروب، احنا هنا الجيران مع بعض بنبقى في جروبات على الواتساب عشان نبلغ بعض لو في سرقات حصلت او كده. فكنت كل يوم اسمع انه فلان بيته اتسرق، انه جارنا اللي في اخر الشارع بيته اتسرق، في ناس حاولوا ياخدوا العربيه، في ناس، جاري اللي هو جنبي عربيته اتسرقت من قدام باب بيته، دخلوا البيت وخدوا مفاتيح العربيه وطلعوا وخدوا العربيه بكل برود. هنا الحراميه بتقف قدام الكاميرا ترقص. ناخد بيتك بالتحدي يعني، خد بالك. وبالرغم عن ان الجروبات دي بيكون فيها واحد من الشرطه، الجروبات دي اسمها نيبرهود واتش. يعني عيون السكان بتنظر اليك. ده عشان الحرامي يخاف. يعني مش عارف ليه بيجي لي احساس كده ان البيت اللي عليه كاميرات كتير بيبقى عرضه للسرقه اكتر من البيت اللي مش عليه كاميرات. وكأن انت يعني لما تحط كاميرات على بيتك بتقول للحرامي تعالى اسرقني، بيتي فيه حاجات غاليه، valuable items. دخلنا الجي بي الدكتور، مراتي سابت شنطتها في تحت الكرسي القداماني، ودي كان اول تجربه لينا. دخلنا 5 دقايق 10 دقايق طلعنا لقينا الازاز مكسور وشنطتها اتسرقت، كان فيها ذهب وكان فيها فلوس، والله المستعان. مرة تانية اخويا جه يزورني، قعد عندي ساعتين، رجع بيته لقى بيته مسروق ومتكسر وفاتحين الفريزرات ويعني حتى علب الفيش فينجرز مقطعينها ومفضيينها في الارض عشان لو انت حاشي يعني جوه حاجه جوه الفريزر فلوس، يعني على اساس الناس هتسيب فلوسها في الفريزر يعني. ولما ابلغ الشرطه بتيجي تعمل معايا تحقيق بالساعات، وكانهم هم بيحققوا معايا انا. على فكره يا جماعه انا فعلت خاصيه الانضمام الى عائله انس، وشرحت كل التفاصيل وكل الفئات والخدمات واسعارها. ادخلوا على جوين اللي بيكون جنب سبسكرايب، ولو حد عجبته الفكره وحابب ينضم بس يدوس على جوين ويتابع الخطوات، فحاجه زي كده مفيده جدا يعني لكم ولنا ان شاء الله. ونرجع تاني نكمل. خامسا،
العناكب. وما أدراك ما العناكب. البلد دي فيها كمية عناكب بشكل غير عادي، يعني في كل شبر فيه عناكب، في كل كورنر فيه عناكب. الواحد لو ما بينظفش بيته أول بأول البيت ده يعني ممكن يكون كله عناكب بشكل غير عادي. فمرة أنا سافرت لمدة طويلة، ولما رجعت البيت وبفتح وادخل الاقي العناكب ماشيه من الحيطه للحيطه، يعني تمشي كده كانه في ليزرز. هنا بالنسبه للبريطانيين الامر ده عادي جدا. يعني انا مره كان عندي مهندس بيصلح في البيت، لقى عنكبوت راح خبطه بايده كده، وكان الامر عادي، شاله كده من على ايده ورماه كده كانه يعني ايه بيتعامل مع دبانه يعني عندنا يعني في مصر مثلا. في مرة أنا ركنت العربية بالليل، طلعت الصبح عشان أروح الشغل، لقيت العنكبوت رابط ما بين الحيطة السور الجراج لعند المراية بتاعت العربية، ومن من المراية لباب العربية كل المنطقة دي عناكب. سادسا، الحنفيات والشطافات. معظم البيوت نظامها انه على الحوض حنفيتين، بارد وساخن، يعني تحط ايدك تحت المية السخنة بعدين تقلبها تاني تحت المية الساقعة، تتشوي بعدين تتفرزن، او تفرزن ايدك بعدين تسلخ ايدك، وهكذا. مفيش الميكسر. غير انه مفيش شطافات في التويلتس، اعزكم الله. يعني بيوت هنا ما بيستخدموش ميه خالص اتول. هنا مقضينها مناديل، مقضينها مش عارف ازاي، او مش مقضينها اصلا. لكن مفيش شطافات. فانا عملت سيرش على النت، لقيت بيتباع في امازون شطافات جميله جدا ب 40 جنيه 35 جنيه، يعني اسعارها مش غاليه كتير، وعليها ضمان كذا سنه، وحاجه فخمه جدا بتشتغل ساخن وبارد. سابعا، الميه القاسيه. ايه رايكم في العنوان؟ الميه القاسيه. الميه في بريطانيا مكوناتها قاسيه جدا، بتنشف الشعر وتنشف الجلد، ودي حاجه مزعجه للي عندهم شعر، يعني انا شعري كله راح. ثامنا، حبسه العيال في البيت. الاولاد من اول ما يتولدوا لعند ما يروحوا الجامعه قاعدين في البيت. الاجتماعيات هنا ضعيفه جدا، وحتى لو في اجتماعيات الناس مشغوله جدا. ونظام الحياه هنا في بريطانيا الشغل من الساعه 9 للساعه 5 للساعه 6. بعد كده الواحد ما فيش انه يروح عند حد، صعب جدا انك تزور حد الا يعني حالات خاصه جدا. فبالتالي الاولاد مش بيبقى ليهم صحاب. فانا انصح انه لو الواحد حب يسكن في منطقه حيويه وحواليه انشطه كتير. ليه؟ لا، عشان نفسيه الاولاد تبقى افضل، وتكون انت مطمن على اولادك، عشان ما حدش يلوم ابنه بعد كده لما يمشي مع واحد مش كويس. ليه؟ لان انت اساسا كأب ما وفرتلوش البيئة الطيبة اللي هو يختلط فيها ويعيش فيها. فبالتالي ده شيء مهم جدا. الواحد ما يفكرش دايما انه بريطانيا اجي هشتغل ازاي، المنطقة نظيفة، بيت حلو. لا، الواحد يفكر في اولاده قبل ما يفكر في نفسه وفي البيت اللي هيسكن فيه. تاسعا، الجي بي، اخذ موعد مع الطبيب الخاص بالعائلة. كل عائلة وكل فرد مسجل تبع طبيب المنطقة. قبل كورونا كان بسهولة يتصل وياخد موعد في نفس اليوم. بعد كورونا أصبح العمل صعب جدا، والدكاترة بتغيب كتير، فأصبح الدنيا ضيقة. وبعد ما انتهت كورونا فضلوا على الريتم ده، ما رجعوش تاني زي الأول. ربما قللوا عدد الدكاترة، ما تعرفش. لكن الحاصل ان انا اتصل بالتليفون ممكن اقعد ساعة كاملة اتصل، يقول لي you are caller number 92، يعني انت المتصل رقم 92. اقعد ساعة كاملة ويشترطوا عليك ساعة تتصل فيها تحجز. انا خلال الساعة دي بقضيها اصلا على التليفون، واول ما يردوا عليا بيقولوا لي سوري مفيش اماكن، اعد المحاولة غدا. يا جماعة عندي ظرف طارئ، ملناش دعوة. عندك ظرف طارئ روح الطوارئ او اتصل ب111. عاشرا، كل حاجة بتقفل الساعة 5. بريطانيا بعد الساعة 5 كأنك ماشي الفجرية، كأنك ماشي في نص الليل. شوارع كاملة بتكون فاضية. الجيل الجديد في الشوارع الحيوية والشوارع العربية بتكون فيه شوية حيوية، لكن آخرها الساعة 11 12، ده الماكسيموم، وشيء جميل. لكن ده في جزء بسيط من بريطانيا. اما معظم بريطانيا بعد الساعة 5 مفيش حياة، الناس كلها في بيوتها،
اللي بياكل، اللي بينام، اللي بيتفرج على التلفزيون، كله خلاص في بيوته، مفيش خروج، مفيش، كل حاجه بتقفل، سوبر ماركتات بتقفل، جناين بتقفل، كل شيء بيقفل على الساعه 6. لو الواحد قاعد في منطقه ما فيهاش سوبر ماركتات كبيره زي تسكو واسدا 24 ساعه، الواحد عشان يشتري جيركن لبن يسافر، يروح مشوار بالعربيه ويجي. حتى ولو في الصيف كله بيقفل. يعني في الصيف المغرب بيكون الساعه 9 بالليل. اي نعم. فدي برضو من الحاجات اللي بتزعجني انا هنا في بريطانيا. بس وبكده يا احباب نكون وصلنا الى نهاية الحلقة النهاردة. يا رب تكون عجبتكم ومحتواها مفيد بالنسبة لكم. يا ريت تشتركوا في القناة لو انتم مش مشتركين، يا ريت تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. واترككم في رعاية الله وامنه، وبالسلام يحلو الختام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على فكرة مفيش حاجة باينة في البتاع. الله يكرمك يا امل، روحي كده، روحي امسحيها، طوقيها كده. ايوه.